أنا طالبة سنعاب المعين يوسف شتاوة من مدرسة بنات كفر قدوم الثانوية في الصف العاشر ومن اللجنة الشبيبة الطلابية في المدرسة. سأقدم قصيدة بعنوان محسوبك فلسطيني، وبمناسبة يوم الأسير الفلسطيني أود أن أتقدم بتحية خاصة إلى جميع أسران البواسل الذين يقبعون خلف القضبان، وأتمنى لجميعهم بالحرية القريبة بإذن الله. وأود أن أشكر وأقدم تحية إلى قيادتنا الحكيمة وإلى قائدنا ورئيسنا أبو مازن. أنا قيد الأسر بيدي، وانا اللي من الفرح ممنوع، انا اللي يشرب الدهر بقدر عمري من سنين. تعال اشرب يا دهر روح، ولا تهتم للموجوع، تعال اشرب ولا يهمك محسوبك فلسطيني. انا صبري صبر ايوب 18 سنة يدعي يا رب الكون اشفيني، وهداه الله يتغسل ويشرب مية الينبوع. ما احتاج حد في الكون غير الله يداوي، بعثر عمري يا نفحة والنقب سجن جلبوع. اعمل كل شي يا مجده وعلى الدامون ارميني. انا في بير السبع صامد، انا في الرملة مع عوفر، انا بتلمون تلاقيني. انا بها دريم، انا بشطة، انا بها شرون لو موجوع، ريمون بيصرخ على اسمي يناديني. انا رحلة اسى مع هم، وانا الصوت اللي مش مسموع، انا الجروح والدم وهموم الدين فيني. انا وقتي ما هو مثلك، انا الساعة بحجم اسبوع تقولي. انا وقتي ما هو مثلك، انا الساعة بحجم اسبوع تقولي استنى على مهلك وحمل ثقيل تهديني. انا ليلي ابد مو ليل، وانا نهاري ما فيه سطوع، تنام الشمس من بدري قبل ما تشرق بعيني. انا حتمة سجن فيها ليالي باردة وسكوع، انا دليت نجمة سهيل ورجعتها درب الجوع. انا زغرفت خد الليل باسمك يا فلسطيني، انا الهامة اللي ما تعرف شو يعني ركوع، انا الصخرة اللي عليها تحطمت جند الصهاييني، انا الاسرى وانا الثورة اللي ما تعرف طريق ركوع، انا السمراء عشق قلبي وعلى عهدي وعلى ديني، انا حالة عشق للارض اهديت السنين شموع، انا صحراء ذبحها الشوق الغيم تروي فيها زروع، وخليت الامل زهرة اربي فيها في بساتيني، وغدت شجرة وبها ثمرة ولأجلي تنحني الفروع. يا ثمرة من سنين العمر حان الوقت طعميني، لأجلك يا وطن نمشي على الشوق والنام بجوع، أحضنك والغطار امشي وأحسك في شراييني. تدلل يا حبيب الروح وإحنا لك سمع وطوع، نشفي جرحك المفتوح ولو وسط الزنازيني. خذ عمري ولا يهمك على حسابك ترى مدفوع، وجاه الله حلفتك خذ مني ولا تعطيني. يكفي إني من اسمك راسي للأبد مرفوع، ويكفي إني عترابك أعيش وبس مجبيني.